في غابة جميلة مليانة أشجار. كان في سنجاب صغير اسمه سيمو. كان ذكي ونشيط جدا وبيحب يجمع المكسرات ويخبيها لنفسه، وكان دايما يقول أنا أقدر أعمل كل حاجة لوحدي. وفي يوم جمع كمية كبيرة قوي من المكسرات وخباها في مكان سري. بس فجأة جت ريح شديدة، والمكان اللي خبى فيه المكسرات اتفتح، والمكسرات بقت في كل مكان. سيمو جري بسرعة وحاول يلحقها، لكن كانت الريح شديدة قوي وكل المكسرات طارت. وفي وسط ما هو زعلان جت عصفورة صغيرة قالت له نادي صحابك يساعدوك. لكن سيمو اتعصب وقال لها لأ، أنا بعرف أعمل كل حاجة لوحدي، وما سمعش كلامها. وفضل يحاول ويحاول، بس كل ما يجمع شوية يقع منه، مش عارف يجمع كل المكسرات دي لوحده. سيمو تعب جدا وقعد على الأرض زعلان، وقال لنفسه أنا عمري ما هعرف أجمع كل ده لوحدي. وهو قاعد زعلان افتكر كلام العصفورة، وقام وصرخ بأعلى صوته يا صحابي ممكن تساعدوني. وبعد ثواني الحيوانات بدأت تيجي ورا بعض، وكل واحد ساعده يجمع جزء من المكسرات. وبسرعة كل المكسرات اتجمعت ورجعت مكانها، وسيمو وقف متفاجئ وفرحان وقال فعلا احنا أكيد أقوى واحنا معانا صحاب. وكان يوم جميل وممتع وكله ضحك، وكلهم عرفوا إن محدش يعرف يعيش من غير صحاب.